السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه مغربيه حره. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الماسك اللي هو مناسب المناسبه، باش نكونوا صريحين مع بعضياتنا. الاخوات، بالنسبه للاخوات هذا الكركديل، بالنسبه للاخوات العاملات او دائما كيديروا المكياج وما كيقدروش يستغناو عليه، اللي ما كتقدرش تستغنى عليه، كاين بزاف يعني ندويو بدون لغه خشب. كتحشم وكتبقى هازه الهم انها صايمه، ولا مثلا ما غاديش تقدر دير المكياج وغتقول يعني الناس اللي معايا في الخدمه ودائما كنكون انيقه ودائما دايره المكياج، وجهي غيصبح شاحب، وجهي غيصبح ماشي مشرق، وجهي غيصبح يعني غادي يصبح مزرق، ولا كيف نقولوا الزرق. ولا هذا هو الحل اللي غادي نعطيكم البنات، راه مجرب وشي حاجه اللي هي رائعه. غادي تاخذوا من عند العطار الكركديل اللي عندنا في المغرب، اولا كركديه اللي كينطقوه الاخوان المصريين. هانتوما تشوفوا هذا هو اللي كنديروا به المشروب. غادي تاخذوه وغادي تطحنوه مزيان مزيان مزيان. انا عطيتكم دابا في عجاله، انا ما وجدتش الوصفه ولكن عطيتها لكم لانها مجربه ومخيره بالنسبه للناس اللي ما كيديروش المكياج، يديروا هذا الماسك ويتفكروني وغادي نترجعوا عندي ان شاء الله وغادي تشكروني. كتاخذوا هذا الكركديل، كتشدوا الطحانه الرقيقه اللي كتنيل، غادي نطحنوا بها مزيان مزيان مزيان، تغربلوه في الغربال اللي هو رقيق، لان باش ما يبقاش لكم حرش وما يجرحش لكم البشره ديالكم. مني كتغربلوه في الصفايه الرقيقه، كتاخذوا منه واحد الملعقه كبيره وتاخذوا معلقه صغيره ديال الياغورت اللي هو الطبيعي مسوس، وتاخذوا معلقه كبيره ديال العسل من الاحسن يكون طبيعي. ودائما كنقول لكم خذوا ارخص واحد اللي هو الطبيعي، هو الليمون وغادي نتخلطوا بهذا الماسك وديري على وجهك والرقبه. غادي ندخلوا غير جوجل وشوفوا فوائد الكركديل كيفاش داير وكيفاش كيعطي البشره، وغادي تفكريني ديري الماسك لوجهك كامل، لوجهك الجبهه ديالك العنق، ديريه رائع جدا. عنده يعني واحد الفوائد اللي هي كثير على البشره وكيخلي لك البشره ناضره، يعني ما كتبقاش ديك الشاحبه اولا زرقاء. جربوه وردوا عليا الخبر. بالنسبه للاخوات اللي ما كيديروش، اللي دائما كدير مكياج وحشمانه انها تدخل على لي زامي ديالها بلا مكياج، تجرب هذه الوصفه. نعاودها، الكركديل مطحون منيل ويتغربل في الصفايه رقيقه، تاخديه في واحد زليفه اولا طبيسيل، وتاخدي معلقه صغيره ديال الياغورت اللي هو مسوس، وتاخدي معلقه ديال العسل الحر ودهني بها وجهك وديري الماسك حتى ينشف ويتشرب، وغسليه دائما بالماء بارد. وتفكريني ورجعي عندي قولي مغربيه حره جربت الوصفه. ان شاء الله هذه الوصفه غادي تنال الاعجاب ديالكم لانها مفيده جدا. كيف ما نقول دائما اي وصفه عطيتكم اولا اي نبته اولا اي عشبه عطيتها لكم، دخلوا وبحثوا عليها وغتشوفوا فوائد الكركديه البشره. ان شاء الله غادي تلقاو عليها نتيجه وبالصحه والسلامه، ويدخل عليكم هذا الشهير بالصحه والسلامه وانتم والحباب ديالكم.